بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت سبحان الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله.
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صدق الله